السلام عليكم بنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا بخير وكتمتعوا بصحة جيدة. ومرحبا بكم مرة اخرى في القناة ديالي Delicious Kitchen، المطبخ اللذيذ. اليوم ان شاء الله غنحضر معكم تيراميسو بدون بيض، مكونات جد بسيطة، كيجي لذيذ بزاف. خليكم معايا مع الطريقة والمقادير. هنايا في واحد الاناء البنات غادي نوضعوا 500 غرام ديال الماسكاربون، 500 غرام. غادي نضيفوا ليهم 150 غرام ديال السكر glacé و20 سنتيلتر ديال الكريمة اللي كتكون فيها المواد الدهنية ب 30%، يعني la crème entière 30% de matière grasse. كنضربوا هاد المكونات كلها جيدا كما كتشوفوا معايا بالضراب الكهربائي، يعني حتى كيعقد لينا هاد الخليط وكنحصلوا على كما كنقولوا له le bec d'oiseau او عصفور، منقار العصفور. وغادي نوضعوا الكريمة ديالنا في الثلاجة. ودابا غادي خذوا القالب اللي بغيتو، دائري ولا نتوما ولا كل واحد بوحدو ولا كما بغيتو. انا ندير هنايا تيراميسو عائلي. هنايا عندي قهوة، غادي ناخذ les boudoirs وغادي نغمسهم في هذيك القهوة ونستفهم بهذه الطريقة هذه في ال moule. والكريمه ديالي غادي نقسمها على جوج، غادي ندير النصف الاول فوق les biscuits ديال les boudoirs، وغادي نسرح هاد الكريمة هادي فوق البسكوي. صافي هنايا من بعد ما كملت البنات غادي نجي وندير طبقه ثانية ديال البسكوي ديال ال boudoir من بعد ما كنغمسو في القهوة، وكنوضع وحده حدا وحده حتى كنكمل نغطي الكريمة ديالي كاملة. ودابا غادي نجي وغادي نوضع من الفوق ديال les biscuits الكريمة المتبقية عندي. صافي هنا كنقادو الوجه ديال التيراميسو من الفوق، خص تكون عندنا الفوق ديالها مقاد. وغادي نجيب الكاكاو وغادي نرشو فوق هاد الكريمة هادي كما كتشوفوا معايا. طريقه سهلة، تيراميسو بدون بيض، كيجي البنات لذيذ بزاف وسهل التحضير وكيجي خفيف. صافي هنايا كندير كما قلت لكم الكاكاو من الفوق، يعني كنعمرو مزيان بالكاكاو، يعني كندير كمية هائلة ديال الكاكاو amer. يعني مكونات جد بسيطة. صافي هنا من بعد ما كملت البنات غادي نفيلمي هاد التيراميسو ديالي بال film alimentaire كما كتشوفوا معايا، يعني نغطيه مزيان باش ما تدخلوش البرودة، وغادي نخليه في الثلاجة لمدة ديال 24 ساعة. يعني ضروري تخليوه 24 ساعة باش يجيكم مزيان ويجي شاد راسو وقابط راسو. ونتلاقاو ان شاء الله البنات باش نشوفوا الشكل النهائي ديالو. صافي هنا البنات من بعد ما دازت 24 ساعة كما كتشوفوا معايا كندير بالسكين في الجناب ديال ال moule باش نحيد التيراميسو ديالي. ها هو كيجي على هذا الشكل هذا، شوفوا كيفاش جا مقاد وجا قابط راسو. كما قلت لكم راه كيجي لذيذ بزاف وبنين. صافي دابا غادي نقطعو باش تشوفوا كيفاش كيجي من الداخل. هانتوما même التقطيعه ديالو جاية زوينة بزاف. كنتمنى الوصفة ديالي ديال اليوم تنال الاعجاب ديالكم، او التحلية ديالي تنال الاعجاب ديالكم، تحلية رمضان. نتمنى انكم تجربوها لمائده الفطور وتجربوها لوليداتكم. ما تبخلوش عليا باللايكات ديالكم والتعاليق ديالكم الجميلة وال partage ديال la vidéo. مع الاحباب والاصدقاء لتعم الفائدة وعبر مواقع التواصل الاجتماعي. ودابا غادي نوريكم كيفاش كيجي من الداخل. هانتوما شوفوا الطبقات ديال les biscuits والطبقات ديال الكريمة. ما عليا غير نقول لكم الصحة فطوركم، والى فيديو قادم ان شاء الله مع Delicious Kitchen، المطبخ اللذيذ. مع السلامة وفي امان الله.